الآن استهداف منزل سكني بالقرب من محطة أبو قمر. استهداف منزل. يا شباب ارجعوا لنا شوية.